رضا ولد الشينويه كان كيدي بنات مغربيات الامارات وكيخدمهم في هاتي، وبنات اخرين كينصب عليهم على اساس غيصاوب لهم كونترادات ديال اقامه حره في الامارات وب 25 مليون الوحده، لكن كيتصدموا ما كيلقاو لا امارات لا والو. واللي مشات تماك كتلقى راسها بلا نصب عليها وعطاها غير فيزا ديال 3 شهور سياحه، visa touriste ما كتفوتش المدة ديال 3 شهور. دازت الايام، جراو على رضا ولد الشينويه، تريفوله من الامارات وبمره دخل المغرب. قال مع راسو شنو يدير؟ يدخل لهادشي ديال مواقع التواصل الاجتماعي ويكون حتى هو influenceur، influenceur ديال الشوهه وقلت الحيا. اخر ما غنات ام كلثوم هو الفرشة اللي يلاه طاح فيها. هاد اللعيبة ودراري صغار ورجال وعيالات وبنات، وهكا اوديوات اللي فيهم حتى واش بغيتي الرقيقة ولا الغليظه، واش بغيتيه صغيور واش بغيتيه كبير، يعني واحد المستوى ديال التجارة في البشر الاخر ديال اللوسخ. حنا كنثقوا في الحموشي وليداتو، كنثقوا في المخزن ديالنا، ان شاء الله غادي يكون خير. وهي هذيك ناقص واحد ناقص مشاكل الى.